الراجل كبر منك، لا كان كبر منك بزاف، انا ما كنهضرش على الفرق ديال 5 سنين، 10 سنين، كنهضر على الفرق ديال 20 سنه، 15 سنة ما فوق. من الاحسن المراة تشوف راجل متناسب معها في السن. من تجربتي الشخصية كنقولها، لحقاش راجل كبر منك بزاف تيكون déjà واصل لواحد المرحلة اللي باغي يرتاح فيها، باغي ما قادرش يربي الاولاد، ما قادرش يلعب معاهم، ما قادرش. تنهضر من تجربتي الشخصيه. علاقتي بابنائي كلها مزيانه، وعندي علاقة حتى مع الابن ديالي الاكبر، الحمد لله رجعت العلاقة وانا فرحانة بزاف، وعلاقتي مع ولادي مزيانه بزاف. عارفيني، يعني عارفين ماشي اكرام ماشي متزوجة براجل كبر منها في السن على غرض ما ولا زعما غرض مادي او غرض. عارفين القصة ديالي، عارفين المرض ديالي، عارفين هذا الراجل شحال صبر معايا، شحال كافح معايا، شحال هو يعني صابر معايا في الشادة وفي الحلوة والمره، والحمد لله زواج ناجح كذلك. ابدا ثم ابدا السوشيال ميديا انا ما دايراهش على حسب.